تخيل نفسك في كوريا الجنوبية، ستصعد الحافلة الفارغة للتنقل، ثم يصعد شخص آخر ولسبب غير معروف يترك كل المقاعد الفارغة ويجلس بجانبك. بعد أن تصل إلى وجهتك المحددة ستجد الناس تقف طوابير أمام الحمامات العامة والمغاسل، ليس لقضاء حاجتهم وإنما لغسل أسنانهم، ففرشاة الأسنان ترافق المواطن الكوري كقطعة الملابس. تقرر بعدها الدخول إلى أحد مراكز التسوق الكبيرة، واحذر أن يكون هناك شخص يفتح الباب قبلك لأنه سيترك الباب يتأرجح في وجهك. بعد الدخول عليك ربط الأحزمة جيدا، فبسبب سرعة الناس لإنجاز أعمالهم ستتلقى الكثير من الصفعات والمزاحمات وعمليات الدفع دون أن تسمع كلمة اعتذار، والسبيل الوحيد لإرضاء نفسك هو أن تعاملهم بالمثل وليس لديهم أي مشكلة بذلك. ستصادف لدى دخولك الكثير من الفتيات اللواتي يلبسن تنانير قصيرة، لكن من النادر أن ترى فتاة تكشف عن كتفيها أو صدرها، هذا يعتبر من المحرمات التي يعاقب عليها المجتمع. إذا ما قررت أن تستخدم المصعد فلا تستغرب أن يتقدم أحدهم ويلتصق بك، فالمساحات التي نخلقها لأنفسنا في بلادنا غير موجودة في كوريا الجنوبية. وإذا أردت إظهار المودة لأحد إياك أن تصافحه أو تعانقه، فالمعانقة هناك للأزواج وأفراد العائلة فقط، لذلك بدلا من إحراج نفسك قم بالانحناء قليلا. وإذا صادف وأن الطقس أصبح مثلجا ستجد الكثير من الذكور والإناث يمسكون بأجهزتهم الذكية ويتصلون مع أحبائهم للمواعدة ورؤية الثلج لأول مرة سويا. ليس هذا فقط ما سنخبرك به عن بلد التناقضات الذي يصيب من يزوره بصدمة ثقافية، وإنما هناك الكثير من العادات الغريبة التي قد تسمع بها لأول مرة، فهيا بنا لنتعرف عليها. نظام تعليمي لا يرحم. يبدأ الطفل المولود حديثا حياته في كوريا الجنوبية وهو ابن سنة، لأن الكوريين يحسبون الفترة التي يقضيها الجنين في رحم أمه، وفي اليوم التالي من ولادته قد يصبح عمره 2 في حال ولد في 31 من كانون الأول، وذلك أن كل الكوريين يكبرون سنة في الأول من يناير من كل عام بعيدا عن يوم ميلادهم الحقيقي، وبالتالي يصبح عمر الطفل 2 بينما في دول أخرى يكون عمره يوما واحدا. يبدأ الأطفال الكوريون الذهاب إلى المدرسة في سن 3، وبمجرد الانتقال إلى المدرسة الابتدائية فإن فترة ما بعد الظهيرة تكون مليئة بأكاديميات ما بعد المدرسة لتعلم الفن والموسيقى واللغات، ويستمر الطفل في التعلم لمدة 12 ساعة يوميا، ثم يعود إلى المنزل ليأكل ويبدأ بحل الواجبات المدرسية. يستمر هذا الروتين المجهد بشكل يومي، وفي عطلة نهاية الأسبوع يتابع التلميذ الواجبات المنزلية. يشكل هذا النظام ضغطا هائلا على الطلاب، ويكون الطفل متفرغا فقط في أوقات متأخرة من الليل، لذلك من الشائع رؤيتهم في المتاجر في أوقات متأخرة. ولأن كوريا من البلاد التي تنتشر فيها الكاميرات في كل مكان، فإن الأهالي بإمكانهم مراقبة أطفالهم حتى في الفصول المدرسية. وعندما يصل الأطفال إلى المرحلة الثانوية يصل الضغط إلى نقطة الغليان، فيقضون الليل مع النهار في الدراسة لتحصيل مجموع كبير والالتحاق بجامعات حكومية تكون صعبة المنال والتي تعد حلما لجميع الكوريين. وأدى هذا الضغط غير الصحي إلى ارتفاع معدلات الانتحار بشكل كبير. لا تنتهي رحلة الطالب بعد الانتهاء من الجامعة، وإنما تستمر الضغوط لتمتد إلى سوق العمل، حيث يعمل الكوريون 68 ساعة في الأسبوع. شتاء قاس وصيف حار. تمثل الجبال 70% من مساحة كوريا الجنوبية، جعلها ذلك واحدة من أكثر دول العالم وعورا، والدولة الثالثة على مستوى العالم بالكثافة السكانية، فلا عجب أن ترى الكوريين يعيشون في شقق صغيرة وأبراج عالية. ولأنهم سكنوا الجبال قديما حولوا ذلك إلى تراث شعبي، ليصبح تسلق الجبال الرياضة الشعبية الأولى في البلاد. ففي دراسة أجرتها مؤسسة جالوب سنة 2015 وجدت أن 28% من البالغين الكوريين صعدوا الجبال مرة في الشهر، و77% منهم صعدوه مرة في السنة. كما دخل جبل بوكانسان موسوعة جينيس للأرقام القياسية، إذ تجاوز عدد زواره 5 ملايين سنويا، ثم ارتفع ليبلغ 10 ملايين. يمارس الكوريون أيضا رياضة التزلج باستمرار، لأن الطقس فيها يكون قاس في الشتاء
مصحوبا بدرجات حرارة باردة متجمدة مع تساقط الثلوج في جميع أنحاء البلاد. أما الصيف فيكون حارا للغاية ومستويات الرطوبة عالية، لذلك سترى أن البلاد بأكملها مجهزة بمكيفات هواء وتدفئة أرضية. كما تعد ثقافة الألعاب عبر الإنترنت في كوريا نشاطا تجاريا مزدهرا، حيث يلعب أكثر من 50% من سكان البلاد الألعاب. مقاهي الحيوانات. تنتشر ثقافة مقاهي الحيوانات في كوريا الجنوبية بشكل كبير، فقد تجد مقاه لكل أنواع الحيوانات حتى الأغنام، حيث بإمكانك التقاط صور السيلفي مع هذه الحيوانات. لكن إياك والخروج في فترة ما بعد الظهيرة، لأنك ستجد المطاعم مهجورة، وحتى لو قررت أن تمشي في 8 صباحا قد تجد نفسك في شوارع أشبه بشوارع نهاية العالم. قد تلتقي ببعض الأشخاص، لكن هؤلاء موجودون من سهرة اليوم الذي مضى. هذا لأن الكوريين يميلون للقيام بكل الأشياء في المساء. كما تعتبر الحياة في كوريا الجنوبية مكلفة، خاصة بالنسبة لأسعار الفاكهة والأكل. فمثلا نصف رغيف خبز قد يكلفك 2500 وون كوري، أي ما يعادل $2، وتتراوح أسعار الوجبات في المطاعم الجيدة ما بين 10 إلى $15. وعلى الرغم من أن الماء لديهم صحي بشكل كبير، إلا أنهم لا يشربونه قبل غليه على النار. ومن العادات الغريبة التي قد تجدها هناك أن الكتابة بالحبر الأحمر علامة سيئة، لذلك تأكد من تجنبه لأنه يدل على أن شخصا ما سيموت. الحب على الطريقة الكورية. في كوريا الجنوبية كل شيء فريد من نوعه، حتى ثقافة المواعدة. فمن اليوم الأول تجدهم دائما متصلين عبر الهاتف، يشاركون بعضهم كل تفاصيل الحياة، ولا مجال للهرب بحجة انقطاع الإنترنت. فكوريا تمتلك شبكة اتصالات متطورة لا مثيل لها في العالم. كما تجد هناك الكثير من الأزواج يلبسون ثيابا متطابقة ويأكلون في نفس الطبق، حتى الإكسسوارات تكون متطابقة، فهذا يدل على الالتزام الدائم بين الطرفين. يحتفل الكوريون بذكرى ارتباطهم كل 100 يوم من بدء علاقتهم، وليس كل سنة. وأكثر الهدايا المحبوبة هناك الزهور والشوكولاتة. بالإضافة إلى ذكرى 100 يوم، يحتفل الكوريون في 14 من كل شهر، وكل شهر له موضوع محدد وطريقة معينة في الاحتفال. فهناك مثلا يوم اليوميات، يتبادل الأزواج فيه اليوميات وينظمون الأحداث. ويوم الوردة يتبادل فيه الأزواج الورود، واليوم الأبيض واليوم الفضي وغيرها من الأيام. في كل هذه الأيام ستلاحظ أمرا واحدا مشتركا يقوم به الزوجان، وهو حركة قلب الإصبع، وهي تقاطع إبهام وسبابة إحدى اليدين لتشكيل شكل قلب. وهناك مكان يجب على كل شخصين أن يزوراه بعد أن يتواعدا، وهو برج سيول، حيث يقومان بوضع أقفالهم على أشجار الحب أو الأسوار المحيطة بالمكان، والتي اعتاد الأزواج الكوريون تثبيتها تيمنا ببقاء حبهم للأبد. وبعد أن ينتهيان من وضع قفل الحب ينزلان إلى الطابق الثاني، حيث تتواجد بركة الأمنيات، ويقومان بإلقاء قطعة نقود داخل البركة تيمنا بحدوث هذه الأمنية. عاصمة الجراحة التجميلية. تحمل كوريا لقب أكبر عدد عمليات تجميل تم إجراؤها، لأن الكوريين لديهم نظرة للجمال عادة ما تكون غير واقعية، حتى أصبحت واحدة من كل 3 نساء كوريات تحت سن 29 خاضعة لعملية جراحية، حيث تحظى هذه الإجراءات بشعبية كبيرة في البلاد. وتمتلئ شوارع غانغنام في سيول بالأشخاص الذين يتجولون مع ضمادات ملفوفة حول وجوههم، ويعلنون بفخر عن عملياتهم التي أجريت مؤخرا. وأينما أدرت وجهك تجد إعلانات وعيادات التجميل في منطقة غانغنام، التي يوجد فيها أكثر من 1000 عيادة مختصة بالتجميل. وتعتبر جراحة الجفن هي الجراحة الأكثر شيوعا، كما تشمل العمليات الجراحية الشائعة الأخرى إجراءات مكافحة الشيخوخة مثل شد الوجه. كما يلجأ الكوريون إلى مستحضرات التجميل بكثرة، حتى أصبحت صناعة ضخمة في كوريا. وغالبا ما تمنح عمليات التجميل كهدايا للمراهقين الكوريين في أعياد ميلادهم. ولا تتفاجأ لو رأيت أحد الكوريين يقدم ورق الحمام هدية للآخرين، لأنها هدية شائعة وتعني أنه يتمنى له طولة العمر بطول اللفات الورقية. وأشهر الهدايا الموجودة لديهم هي الهدايا التي تكون ذات منفعة،
حتى أن الشركات تهدي موظفيها سلال طعام، وتتوفر أنواع كثيرة من هذه السلال في المتاجر لتقديمها كهدايا. ولو قررت أن تهدي كوريا مهما كانت هديتك، حاول أن تتجنب الرقم 4 لأنه رقم يدل على الموت في الثقافة الكورية، ويكرهه الكوريون لدرجة أنك لن تراه حتى في المصاعد الكهربائية. المطبخ الكوري. تطور المطبخ الكوري الآن كثيرا عما كان معروفا سابقا، خاصة بعد استقباله للأطباق الأجنبية، لكنه في المقابل بقي محافظا على الأطباق الشعبية. لينال المطبخ الكوري شهرة كبيرة مؤخرا بسبب الانتشار الثقافي للموسيقى والدراما الكورية، وقد يكون الكيميتشي واحدا من أكثر الأطعمة شهرة هناك. فبالنسبة للكوريين فإن وجبة الطعام لا تكتمل بدون الكيميتشي، وهو عبارة عن خليط من الخضروات المتخمرة يتم إعداده من مكونات مختلفة ومذاقه حار وحامض. ويأتي طبق بيمبيمباب الأرز المخلوط في الدرجة الثانية من حيث الأهمية للشعب الكوري، وقد اختير الطبق كواحد من أشهى 50 طعام في العالم. كما يتناول الكوريون الرز بأطباقه المختلفة على الإفطار والغداء والعشاء. وهناك طبق باجوجي اللحم المشوي المتبل الذي حصل على المركز 23 في قائمة أشهى 50 طعام في العالم. يتألف الطبق من لحم مشوي بجانب شرائح البصل، ويضاف إليه معجون كثيف من الفلفل الأحمر الحار. كما يعتبر طبق هوت دوغ الفطائر المحلاة من الأطعمة السريعة الشهيرة والمعروفة في كوريا، وكثيرا ما تباع على العربات خاصة في موسم الشتاء، بالإضافة إلى العشرات من الأطباق المختلفة التي يدخل في معظمها الأكل البحري. فالكوريون يعشقون المأكولات البحرية ويتفننون بطبخها بأشكال مختلفة، فتراهم يقفون طوابير لطلب برجر الجمبري وكعك السمك والكثير غيرها. وعلى الرغم من أن كوريا مؤخرا شهدت انفتاحا على المجتمع الغربي، إلا أن المجتمع الكوري يرفض تقبل ثقافة الآخرين، فهو مجتمع مغلق على ثقافته إلى حد كبير. فلو سألت أحد الكوريين مثلا عن أكثر المطربين شعبية حول العالم لن يتمكن من الإجابة، لأنه لم يسمع في حياته سوى الموسيقى الكورية ولم يشاهد سوى الأفلام الكورية، فهم لا يعرفون شيئا عن عادات الشعوب الأخرى. لذلك عندما يشاهدون الغرباء فإنهم يحدقون بهم طويلا. لكنك بالطبع ستجدهم متحمسين للحديث عن فرقة BTS وغيرها من الفرق الموسيقية الكورية. صناعة المليارات. ربما سمعت عن كوريا الجنوبية من خلال التكنولوجيا أو الدراما، لكنك بالتأكيد سمعت عنها من خلال موسيقى الكيبوب، وهي اختصار لجملة كوريان بابيلار ميوزك. تمكنت هذه الموسيقى من احتلال العالم، وأصبحت الموسيقى الأكثر شهرة بين الفئات العمرية الصغيرة. نشأت الكيبوب في كوريا الجنوبية في أوائل التسعينيات، وساعد ظهور مواقع التواصل الاجتماعي على انتشارها بشكل كبير. بحلول عام 2012 حققت الكيبوب أرباحا تجاوزت 3 مليارات دولار، وقالت مجلة تايم الشهيرة آنذاك أن الكيبوب هي أعظم ما صدرته كوريا الجنوبية لتجذب أنظار العالم إليها وتصبح التجارة الرائجة التي يسعى الجميع خلفها، لتتحول الكيبوب من ظاهرة إلى ثقافة يتبعها المراهقون، بدءا من قصات الشعر والملابس والرقصات. وتعتبر فرقة BTS من أشهر فرق الكيبوب، بالإضافة إلى مئات الفرق الموسيقية مثل بلاك بينك وفرقة توايس. وتقدر الإحصائيات أن هناك 100 فرقة موسيقية تشق طريقها مع بداية كل عام، وغالبية هذه الفرق تتكون من النساء. والآن أخبرنا رأيك عن بلد التناقضات، وهل فوجئت بمعرفتك لهذه المعلومات عن كوريا الجنوبية؟